Des attentes وكل، يحب معناها تتخيل روحها باش تخرج كيما، donc كان نجم نقنعها bien sûr بال style. بال style معناها اللي واتاها هي اكثر، sinon نحاول باش نخرجها فرحانة وبال style اللي تحب عليه هي. نقربوا، نشدوا العصا من الوسط يعني. اي voilà. 2024 منال، شنو هو ال tendance؟ نرجعوا 2023، شنو اللي كان ماشي برشا باش نفهموا شنو اللي باش تبدل في 2024؟ 2024 ولينا نحكيو برشا على ال teint. اكثر حاجة يركزوا لي عليها العرايس هو ال teint. وليت ما عادش يحكيو على مكياج العينين ولا الالوان. تقول لي امان، ما نحبش برشا fond de teint، نحب fond de teint خفيف، ما نحبش les traits نتاعي يتغطاو، ولا surtout le fond de teint. ديما ياكدوا لي على ال fond de teint يبدا glowy، ultra glowy. هو في 2023 شفنا le teint glowy، معناها اللي يلمع، اللي فيه ال highlight في اماكن معينة في معينة في الوجه. توا ولا le teint ultra glowy، معناها الكل. خاطر قبل كانوا كيما نعرفوا الناس الكل وين نحطوا ال highlight، في الخشم. في الخشم، في الخدود، في الجبين شويه، في الدقنونه باش تعطي اضاءه. Voilà، توا ولا le teint الكل يحبوه glowy. هو c'est la tendance هو نتاع 2024، نسميه le teint ultra glowy. Bien sûr نخدموا base بالقدا، معناها l'hydratation، وديما نفسروا للعرايس اللي يلزمهم يتلهوا بال peau نتاعهم قبل. Voilà، مش ليلة صلى. Voilà، surtout l'hydratation. توا تبارك الله les produits ولاو les fonds de teint en sérum، اللي تلقاه le fond de teint glowy منه فيه، كي تحطوا معناها يعطيك un glow. مش تزيد انت عليه produit اخر. Voilà، donc وال contouring bien sûr ديما ديما يقعد le contouring. Bien sûr la technique تتبدل شويه، خاطر ولينا نحكيو على ال contouring coloré، معناها ب les couleurs. ما عادش نخدموا كان بال marron، ولينا نخدموا بال marron، بال rose على الخدود، الفم كيف كيف، العينين زاد نعملوا يعني ال contouring. ساعات خدمتكم on dirait tableau، تبدا تحط في les ingrédients، يعني ال base موجود، نكتة هكا، نكتة هكا، نكتة هكا، rose اغمق شويه، ton افتح شويه، même même sur les paupières تحطوه. ويلزم bien sûr الكل مخدوم بالقدا بالقدا، il faut pas معناها ما نشوفوش la démarcation تاع le contouring. يلزم الوجه تلقاه en harmonie، معناها ال lumière محطوطة في بلاصتها، اللون محطوط في بلاصتو. Très bien estompé. Voilà، بالنسبة هذه بالنسبة لل teint.